في سلسلة الفيديوهات اللي هنتكلم فيها مع بعض الفترة اللي جاية، احنا حاطينها تحت عنوان ما تخافش. لو انت عندك تخوفات من عملية الليزك او انك انت تتخلص من النضارة اللي مأيدة حركتك وشكلك، في الفيديوهات دي لو تابعتها معايا هقولك ليه ما تخافش انك تعمل عملية تصحيح الابصار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا دكتور احمد سعيد، دكتوراه واستشاري طب وجراحة العيون، استاذ مساعد طب وجراحة العيون جامعة الزقازيق، استشاري جراحات القرنية والليزر بالمعهد القومي للعيون. لو انت مثلا بتقول انا محتاج تجهيزات كبيرة جدا قبل عملية الليزر، الموضوع مش محتاج حاجة اكتر من ان انت بس يوم العملية نفسها بنعمل فحوصات كاملة للعين، ممكن قبلها نعمل فحص بس لقاع العين. في يوم العملية بنعمل فحص خماسي للقرنية، نفحص بيه شكل القرنية وسمكها، وطبعا بناخد اكيد مقاسات النظر بتاعتنا النهائية اللي هنصلح على اساسها، ودي كل الفحوصات المطلوبة قبل العملية. طبعا لو كان في مرض مزمن او حاجة، ده حاجة تانية بنتكلم فيها. لو مثلا عندنا بعض الامراض اصلا تمنع عملية تصحيح الابصار على الاطلاق، لكن لو ما عندناش امراض معينه تمنع هذه العمليه، فبالتالي ما بنحتاجش اي فحوصات للعمليه غير الفحوصات اللي بنعملها يوم عمليه تصحيح الابصار. في مجموعه الفيديوهات القادمه هنتكلم فيها عن الحاجات اللي بتخوف معظم الناس من عمليات الليزك او عمليات تصحيح الابصار. اذا كنت بتخاف من العمليات دي لاسباب داخل العمليه او قبل العمليه او بعد العمليه، تابعونا في فيديوهاتنا الجايه. ما تخافش.